راكم هنا خوتي، لكم هنا ما يسمع فيكم مليح، لكم هنا طلعوا رياجيو بتاع النار. ها ماش نسمعني نسوق barrage. صح دوك شنو نعاود لكم. صح ما فقتلكش كاع، ما فقتلكش باللي story الاولى جوزت عليها غاز. ها قلت لك réagis واش دخلك réagis، راني عارف واش كاين. خوتي ترياجيو بزاف، ندير live هكا قد ما نشوفكم غاشي قد ما انا اتحمس. ودوك نحط لكم واحد الفيديو في ال profil giveaway حتربحوا فيهم بزاف عفايس. نتهلا انا رياجيو. هيا برونشيتو معايا الفيديو تاع ال giveaway، انا حطيتها فيها iPhone، AirPods، دولارات شوية شوية. هذوك ماشي من جيبي، هذوك راني مكولابوري مع une page اللي راني مطاقيها لكم في الفيديو، هي sponsor تاعي في les giveaways. تما هما يشرو هذو les cadeaux ويربحوه هما les abonnés. انا خدمتي وشنو خدمتي؟ نلحق لكم هذو العفايس تبارتيسيبيو، والناس اللي يربحوا انا نوصل لهم امانتهم قدام ربي سبحانه. امانه الناس توصل لعندهم. تما انا ما نقدرش نلعب ب l'image تاعي ولا باسمي ولا ما نقدرش نتنوفق قدام ربي سبحانه. تما امانتك توصلك. وشنو هذيك العقلية تاع انا jamais ربحت نبارتيسيبيش خاطرش ما نعرف روحي ما عنديش الزهر. ما كاش كلمة زهر، كاين رزق كاتبه لك ربي، رزقك تديه. راك شايف qui ne tente rien n'a rien، هذا proverbe بالفرونسي معناتها اللي ما يسيش ما عنده ما يدي. essaie ماكش حتقطع يدك، راك مريح كما تربح iPhone. خاوتي وباش ما نطيحوش في ال malentendu هذيك تاع تربح ومن بعد نيليمينيوك، هذوك ثلاثة شروط اللي درتهم: تابوني زوج les pages، طاقي ثلاثة صحابك، وتبارطاجي فيديو عندك، ما يهمش compte تاعك privé ولا لا. هذو لازم تطبقهم. تروح لك وحده فيهم نهار tirage au sort في ال live يخرج اسمك باللي ربحت، ونصيبك لوبيت كاش وحده فيهم éliminé، bye bye. وانا في بلاصتك نكرز لو كانت تصرالي هكا. عستوني على الشروط مليح. نحبكم 1 مليار virgule 15. وهذا story spéciale للناس اللي حيجوا لي هذا الايامات يبعثوا لي email، message في انستغرام، واحد ربحني باش ندير opération على الكلية تاعي، ماني راح تموت. مانيش ندير في الصداقة هنا، صدقوني لو كان جيت ندير في الصداقة باك انا نخير لي من نمد هذيك الصداقة. بصح هذا giveaway حق الناس. ما تجيش لي تقول لي ربحني، même صحاب ما تجيش لي تقول لي ربحني، ما نقدرش نربحك. تدخل للنار، تدخل معايا للنار ومن بعد انا نربحك iPhone، ومن بعد انت في قبري كيفاه جيت ليا تتكسل معايا في قبري. ما تجيش ليا تقول لي ربحني. عندك اش مشكل ولا ربي يسهل لك، ماشي عند واحد. هذا وشنو اش كي تدخل هنا تصيب كاع les réseaux sociaux تاوعي، السناب، التويتر، الانستغرام، التيك توك، الفيسبوك، اليوتيوب، كاع. هذا هو الدواء تاع les faux profils. This is me. This is who me. تدخل هنا تصيبني me، ماشي faux profil، ماشي واحد اخر. هنا هادو تاع me انا. This is me.